السلام عليكم شباب. كناري شيرازي full تغريد، full نار. هسه لانه واقف قريب عليه شوية يرتبك بالقراية ويتردد. يشتري يجي يسمعه ويقتنع بيه، يلا ياخذه. وهاي قرايته هم قدامكم ما شاء الله، full full ال full ما يسكت. سعره 30,000، مكاني بغداد الحسينية، الرقم مالته موجود بالوصف. هاي قرايته، هسه راح اقرب لكم عليه حتى تشوفوا بشكل اوضح. ما شاء الله ما يعطيني مجال، ما يسكت من القراية. هذا شكل الطير من قروب. طير كلش حلو، full قراية وتزاوج، واللي يحب يشتري يجي يسمعه بإذنه وياخذه.